معكم زينب، وجيت نعاود لكم على حكايتي وما وقع فيها. انا يا البنات واحد البنت اللي درويشه، وتربيت في واحد العائله اللي في كلها لحيه والحشمه والادب، وربونا على ما نهزوش الراس في اللي كبر منا كيف ما كان نوعه، واخا يغلط في حقنا نحضروا الراس. هكا تربينا، ما في قلبي حقد، ما عارفه الفعيل ديال العكيزات، حيت هادشي اصلا ما تربيتش عليه في دارنا. ميمتي كانت ساكنه مع عكوزتها، ومرات خويا سكنات مع ميمتي، وما عمري شفت البغض والشر والحقد حتى عرفته مع هاد الناس اللي مشيت عندهم. انا تربيت واحد الانسانه اللي كل حب وكل زعما مسالمه، ما في لا حقد لا شر، ما فيها عناد، ما فيها حتى شي حاجه. كنت كنقرا الحمد لله، خديت الباك ديالي، ولكن آه، ربي سخر ما كملتش الدراسه ديالي وفجاه ولد الناس. الاب ديالي كان حماق وتسطالي، خصوصا في السول عليه، ولقى سمعته اللي مزيانه، خدام بسالير لي زوين، عائلته معروفه، يعني كيف ما كنقولوا دايرين المكانه ديالهم فاده وسمعتهم زوينه وكلشي كيشكرهم بالخير. ايوا العجوزه اللي جات وكتقول لك بنتي بنتي بنتي، انا عندي ثلاثه البنات وهذه هي الرابعه. ايوا السيده كون صابت ما نعرف زعما باش تعبرني، ما خليه زعما ما جايبه ليا، ولكن عرفتو دوك اللي كيعطيوك الضحكه الصفراء والداخل هازين في قلبهم الدغينه من جهتك، هكاك دارت ليا عكوزتي لويساتي. ايوا جايبين الخطبه بالدق وبالتطبال وبالشطيح والرديح وبالعائله وبالهمه والشان، المهم داكشي ديال الكبرانيه، والناس فرحانين حيت غادي نكون انا مرت ولدهم. راجلي كان هذيك الساعة باقي ما تعيش الدار، ولكن كانت عنده الإمكانيات اللي يقدر يديرها بالحكم، جالس مع دارهم، ودارهم كانت واسعة وعريضة وكبيرة وفيها التواسع. ما كانش عرفتي ديك الام اللي غتقول لي سير وليدي ودير دارك وهذا ودير علاش ترجع. لا، هي داركم واسعه وعريضه وشكون غيخسر لك ونجلسوا مجموعين. وهذا الشيء انا ما كانش عندي مشكل، حيت انا كبرت وسطو كيف ما قلت لكم. ميمتي كانت مع جوزتها، ومرات خويا جالسه مع ميمتي، ما عندناش مشاكل الحمد لله، كل واحد عارف ليه عليه، كل واحد كيحترم الاخر. ما كيعنيش غير مرت خويا اللي غتحترم ميمتي، حتى ميمتي كتحترم مرات ولدها وعارفه الخاصيات ديالها وما خصهاش داخل في الخصوصيات ديالها. يعني هادشي متبادل كيكون من الكبير والصغير. هادشي علاش انا ما هزيتلوش الهم، حيت ما عنديش فكره عليه اصلا. ايوا تزوجت بهاد ولد الناس على النيه ديالي، داخله للدار وربي شاهد عليا، البنات خواتاتي، عكوزتي حاسبها مهمتي، شيخي هو الاب ديالي. صافي كنقول هادو الوالدين الثانيين ديالي. ايوا الراجل ديالي اش غنقول لكم عليه، الراجل اللي كان طوله وتريده، ما كانت عندي علاقه معاه كاع قبل. صراحه الاختيار ديال الاب ديالي زواج تقليدي 100%، ولكن النهار اللي مشيت لعندو تما غتبدا علاقتي بيه والحب اللي بيناتنا. وانا البنات ما كان فيا ما يتعب شكلا، وزيد عليها الصواب والاداب والحداقه، وانسانه اللي قاريه واعيه الحمد لله، ما يلقاش معايا غرام المشكل. كنت عايشه مع الراجل ديالي في واحد الحب، واحد الراحه، المهم الراجل كان مع مني واحد التعامل اللي زوين بزاف. نقدر نقول لكم هذا السبب اللي يقدر يحرك الغيره ديال مختو، حيت الناس المغيارين راه ابسط الاشياء يغيروا منك عليها. راه غير ضحكتي شافوك فرحان انت وراجلك هذه غيروك منها. وزيد عليها الويساتي اللي كانوا بثلاثه كبر مني، وبثلاثه حتى وحده متزوجه، بثلاثه حتى وحده ما قاريه، بثلاثه حتى وحده ما عمر شي حد جا خطف فيها، ما خدامين ما ردامين. عرفتي ديك الساعه كل وحده عندها بيتها. صافي مع كتضل ناعسه وكتفيق حتى كتسمع الطبله تحطات، عاد كيبداو دوك الفيران اللي خارجين من دوك الغيران جايين كيتسلسوا نيشان الطبله ياكلوا ويرجعوا يدخلوا للغيران ديالهم. هكا كانوا لويساتي. انا المره الاولى كيف ما قلت لكم كنت درويشه، ما كنهضر ما كنتكلم. عندك العجوزه كتفيق وكدير رجل فوق رجل، ديري وديري وديري وشنو ديري وشنو بغينا وشنو تشهينا هاد النهار، كتعطيني داك المنيو ديال النهار كامل، في الفطور في الغداء في الكسكروط في العشاء. واختكم ما كانت كتهضر ولا تتكلم، عادي الفطر في الوقت، وكنقول الحجه وزيا كيف راجلي كيمشي للخدمه، زيد عليها الغداء وزيد عليها الكسكروط. المهم كيكون واحد كيف ما كنقولوا ما يلاه داخله باقا فرحانه، باقا تبيني حداقتك، باقا يعني باقا في دار غفلون بالعربيه. ولكن بعض المرات الزمان كيعلمك، والزمان كيرجع منك مرة حربيه، كيرجع منك مرة اللي نقدر نقول لكم فيها التحرميات، حيت التحرميات هما اللي كيخدموا مع هاد العكيزات.
راه شنقول لكم، راه حاشا واش عجوزه واش هذه راه نقدر نقول لكم جهنم، حيت انا ما عمري عاشرت مرا بصفه شيطان، ما عمري عاشرتها. اللي كتعطيني وجه، وفاش كيكون راجلي كتعطيني وجه، فاش كيكون شيخي كتعطيني وجه، اما معاها ومع الويساتي كتعطيني غير الدقه المخيره. ما نهضرش لكم على السبان وباش كتسبني، ما نهضرش لكم على التعامل. المهم نقدر نقول لكم خدامه عندها في الدار وراه كنديروا لها اعتبار، كنعطيوها قيمه، كنحترموها، كدير خدمتها، كنقولوا لها شكرا، ولا كتخلصيها على داك العمل ديالها. المهم بزاف د الحوايج، كتسالي خدمتها، كتمشي فحالها. انا راه ماشي، راه نقدر نقول لكم الجفاف ديال الدار كتجفف بيا الارض كيف ما بغات، وكنت ما كنهضر ما كتكلم، وهادشي عمرو ساق الخبار ليه لا راجلي ولا دارنا ولا عائلتي ولا حتى واحد. كانت ما في قلبي، وفاش كتضيق بيا وكنتزير نزير نزير كندخل البيت كنبكي حتى وكنبرد وكنخرج. اراكم ليا اول رمضان غادي ندوزو معاهم. كيف راجلي عنده توقيت دائما، عنده 9 3. المهم كيوصل للدار ديك 3 ونص 4 الا ربع. شيخي كذلك خدام كيجي حتى لهاد الوقيته، يعني كنقيلو في الدار بوحدنا حنا نسا. ايوا خلي في الصباح في رمضان اش غادي تنوضي ديري؟ انا اصلا ما كان ملي كنتسحروا بالليل راه ما كنغسل المعنات، ندوز الجفيفه، نقاد الدنيا، عاد كنمشي نحط الراس. يعني ما كتصبح لا روينه لا قشع مسخين لا حتى شي حاجه، كل حاجه مصايبه في بلاصتها. يعني على الاقل حتى يود الظهر ونوض. انا العجوزه اون فوا كيخرج الراجل مع التسعود كتجي كتطق عليا. انا راجلي كيفيق حيت انا كنصلي الفجر عاد كنعس، كيفيق كي عادي كيخرج من البيت، ما كيدورش الساروت، يعني كيسد الباب عادي. العجوزه ما عندهاش ديك اللعيبه تاع ديال الدق، لا. اون فوا كيخرج راجلي وكتضبط ان راه صافي راجلي راه خرج ومشى وركب في طوموبيلته ومشى، كتجي كتحل ليا الباب كتقول لي نوضي نوضي فيقي برك عليك من الناس. انا كنت كنحشم البنات كيف ما قلت لكم بنت درويشه، وكنحترم عجوزتي كيف ما كنشوف ميمتي كتعامل عجوزتها ومرات خويا كتعامل ماما. ما كنقدرش نهضر، قالت لي نوضي خصني نوض، كنوض نجمع الوقفه، نوض نغسل وجهي وكنجي نجلس. اشنو غندير مثلا؟ هي شنو كتجي دير حدايا رجل في رجل، هذيك الساعه خاصها تشد النميمه. الناس رمضان يصلي وهي كتقيل تاكل في اللحم عباد الله. فلانه دارت، هي خاصها ملي شد مع الحسيت الويتاتي راه ناعسين، هي شبعانه نعاس، هي ما كاين لا صلاه الفجر لا صلاه هادي، ما مسوقه لحتى شي حاجه. ايوا دارت رجل فوق رجل وجالسه. فلانه دارت فلانه دارت. انا خصني نتصنت ليها، نجلس وهي داويه وانا نتصنت ليها، خصها مع من تقرقب الناب. ايوا انا هي داويه وانا جالسه حداها وما كنحاول ما نسمعش وما نركزش وما نجاوبش وما نهضرش باش ما نديش معاها. هي داويه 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 تعاود فلانه دارت فلانه جابت وفلانه دارت، ولا دي مرت ولدها وهذه بنتها وهذه تزوجت في الهين وهذه خدات داك الملعوق اش مكانش بغات فيه، وهذه ولدات وهذه تكرفت عليها الراجل، وهذه عايشه في الجحيم وهذه عايشه كيف الاميره. مهم كتجبد ليا العائله والجيران والحومه والجارات، المهم ما كتخلي حتى قنت. كاين اللي ما كنعرفوش اصلا وكاسه كتعاود ليا عليه وهذه مورا هذه خلاك حتى كيودن الظهر وانا جالسه حداها. اون فوا كيودن الظهر كنوض واقفه كنمشي نتوضا ونصلي. كتقول لي مالك زربانه وجالسين نكمل ليك، كنقول لا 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 الاذان وانا خصني ضروري فايقه فايقه نصلي صلاتي مادام الحمد لله ما مريضه ما والو، نصلي صلاتي في الوقت. ايوا قالت لي واخ نوض نصلي، انا نصلي هذيك صلاتي، عاد كندخل لبيتي هذيك الساعه كنلقى نجي الناس والناس كنوض نتفك منها، كنوض نجمع بيتي نقادو. ايوا كتقول لي ايوا يلا ساليتي، ايوا اجي دخلي الكوزينه نقول لك شنو غديري. انا مورا العصر ورا يوجد العجب المتعجب. كتقول لي لا اجي دابا يلا جهدك تنجمي. ايوا عليها انا راه غنوجد اش نقول لكم جميع انواع الشهوات خاصها توجد. ايوا كتجلس وكتجيب واحد الكرسي عندها كيف مريح واخا طول فيه البركه، وكان شي كرسي هي ما غاديش تجلس فيه. كتشد فوق نيسي ديال الكوزينه وكتجلس. شوفي بنتي فلانه كتبغي بيتزا، وبنتي الاخرى كتبغي لي كيش، وولدي كيبغي ويبغي ويبغي، وراجلي كيبغي ويبغي ويبغي، وانا كنبغي وكنبغي وكنبغي. وخاصنا الطبله تكون عامره ومزوقه كأن رمضان مديور غير الماكله والشهوات وصافي. ما كاينش شي حاجه سميتها العباده وراه خص بنادم غير اللي كان ماشي غير اللي كان. غندير شي حاجه ولكن بعض المرات كيكون التبذير، بعض المرات كتكون شي حاجه كثيره اللي ما كتكالش وما غتبقاش تسخن يعني كتضيع. ايوا خصكم
طيبي البطبوط المعمر هذا الاولاني، طيبي لي كيش ولي كيش ما تشريهمش من على برا وتجيبيهم تعمريهم، لا خصهم يكونوا ديال الدار. طيبي لي كيش وطيبي بيتزا وجديهم، طيبي العجينه هي الاولى، وعاد باش تعمريها توجدي الطاجين اللي هو رئيسي، توجدي الحريره اللي كلشي في الدار كيشربها، خصني نردها هي الاولانيه نحيدها. ايوا عاد نهضرش لكم على دابا غرير، هذا من وين نديروه بالعسل، هذا بسمنات عامرين، هادشي كامل راه كنقول لكم خاصو يكون في النهار، في النهار ماشي اليوم مثلا درنا بطبوط معمر غدا نديرو بسمنات، غدا نديرو بيتزا ويكون مع الطاجين والحريره الله يجعل البركه، لا خاصك توجدي هادشي كامل في النهار. ايوا كتبقى قارقه ليا على راسي، وانا خصكم تجري اللور وتجري القدام، ولا واحد كيوقف معايا في الكوزينه، ثلاثه العيالات في الدار من غير عكوزتي، انا ما كنتعانيش مع عكوزتي وربي شاهد عليا، من غير عكوزتي ثلاثه العزوبيات، وحده كطويني على اربعه مجبدات، لا صاله لا حتى شي حاجه، ما عرفتش انا والصيام المهم مسدين عليهم بيوتهم، ما كتعرفيهم ناعسين، ما كتعرفيهم فايقين شادين تليفوناتهم، ما كتعرفيهم شنو دايرين، حتى وكان يبدا المغرب عاد كيخرجوا. ايوا خصكم توجدي داكشي، الطير هنا والطير لهين، الطير هنا والطير لهين، وجدي العصير وجد انواع ديال العواصر خصك توجدي. ايوا وجدي، وعاد خاصهم عاوتاني الطاجين في السحور مع الشلايض ومع هذاك الشيء. ايوا خاصكم راه هي كتوجد كلشي، كنحاول نصب هذاك ديال السحور الا كانت مثلا شي حاجه كنت غنطيب مثلا دجاج وزيتون، المهم شي حاجه اللي ما فيهاش الخضره غتبرد وتقصح، كنحاول نوجدها مع الفطور باش أنا ما نضغطش من مورا بعد، وغالبا كيبقى ليا داكشي حتى من مورا الفطور عاد كنطيب السحور. المهم ما كيتحط هذاك الفطور صافي كتبقى ليا هذيك هذا، كنبدا كنحط نزل في الطابله قهوه اتاي العسل على جوج نواع كما قلت لكم، الطابله كتحط مسوقه. ايوا صافي انا اون فوا عند المغرب كنبغي نصلي عاد نجلس نفطر. ايوا هما كيف ما قلت لكم ما كيعرفوا حتى شي حاجه، صافي راجلي وشيخي انا كنوجد كيأذن، المهم كيلقاني فاش كيأذن كيلقاني انا كنحط في الطابله، راجلي وشيخي كيمشيو يصليو هادوك، كيصليو المغرب كيجيو يفطروا، انا ما كيجيو هما فين يجيو يلاه كنزل كلشي كنمشي حتى انا، راه ما كينزلوش معايا حتى من الكوزينه يهزو يحطوا في الطبله، ما كاينش شي وحده كتمد يدها في السخره، كنمشي نصلي كنرجع كنلقاهم، باش نقول لكم اش غنقول لكم، ما كاينش زعما ديك اللعيبه تاع نتسناو واحد الشخص ولا نتسناو فلانه ولا فلان، غالبا راجلي وشيخي كيسبقوني في الصلاه، حيت كيبداو قبل مني، كيجيو قبل مني، وحتى هما اصلا هما عارفين مثلا واخا يتعطل راجلي وشيخي كيخليو ليهم حقهم، واخا نكونوا غنصليو حنا بثلاثه وغنجيو في نفس الوقت، ما عرفتش انا ديك الماكله كيفاش كيديروا ليها، راه كيف ما قلت لكم الفيران كيخرجوا من الغيران راه هكاك، ما عرفتش هذيك الماكله كيفاش كيديروا ليها، المهم زرب زرب زرب. نقدر نقول لكم نلقى انا ولا ما نلقاش، خصوصا بعض المرات كتكوني هكا البريوات، انا كنبغيش نكثر، كنقول كاين بزاف التخربيق، كنحاول ندير وحيده ولا جوج للراس الا كانت شي حاجه صغيره كندير جوج للراس، او وحيده الا كانت شويه كبيره كندير وحيده وحيده وحيده، محسوبين، راه كاين بزاف د الحاجات تاكلي وتشبعي، وكاين اللي الحاجه اللي ما توصليهاش اصلا بنادم غادي يشبع. ما نهضرش لكم على النهار اللي كيكون يقدروا ما يخليوش ليا اصلا حقي من شي حاجه، ما عندهم سوق يقدروا يشربوا العصير وما ما يخليوش ليا عادي، نقدر نجلس ويعطيو لبعضياتهم وما يعطيونيش عادي، انا كنت كنحشم، انا كيف ما قلت لكم كان وجهي كيغلبني، نقدر يكبوا العصير وما يكبوا لياش ويزيدوا لبعضياتهم، ما نهضرش ما عطاش لشي حاجه، ولو انا اللي موجداها وضرب عليها تماره. هادشي كان فيا، نقدر نقول لكم عيب، عيب لانك دافع على حقك ما كاينش اللي يدافعوا لك، هاد راسك قيمه ما كاينش اللي يعطيها لك، راجل ما كديما يجي فيه التخربيق، حتى انا اصلا ما كنتشكالوش، وزيد عليها صافي كيحضر راسو كياكلوا بالزربه هو وشي غير كيخرجوا هذوك الجامع نيشان، ما كيتسوقوا ما يديو اخبار ما يبركوا في حتى شي حاجه والو. ايوا كتبقى العكوزه اون فوا كيخرجوا هما يكلاو، يعني انا راه اصلا ماكلتي معطله وكناكل بشويه، هما راه كياكلوا بالزربه، انا ديما معطله في ماكلتي، واخا ديك الحاجه هما يقدروا ياكلوا جوج ثلاثه، انا نقدر يلاه وحده كناكل بشويه. ايوا خصهم غير يسالي باش يوقفي جمعيه الطابله، انا راه باقا ما ساليتش، كتقول لي وفين كنتي فاش كنا كناكلوا فين كنتي، نوضي هزي الطابله، دابا راه واحد يجي من بعيد ويلقى طابلتنا باقا عامره، نوضي وقف في جميع الوقفه هزي الطابله. اما كيف ما قلت لكم الفيران هذوك راجعوا للغيران، ما يزيدوش معاك شي كلمه وما يطولوش معاك الجلسه، ياكلوا ويرجعوا في حالاتها. ايوا خصكم تجمع هذيك الطبله، خص اللميانات، المهم باش نقول لكم تماره تماره ديال بصح وما مولفش عليها في دارنا، كان شقا ولكن كان العوين، كانت مرت خويا، كانت اختي، كانت اميمتي،
كنتعاونوا، حنا كنتعاونوا كندخلوا الا كان شي شخص مريض راه كيبقى ناعس وكيرتاح. اما انسان بصحيحته كلشي كيتعاون. حنا راه ما عندكش واخا تمرضي ما عندكش الحق تجلسي ترتاحي. ايوا كيف ما كنقول لكم هادشي كيطبق على يوميا. ما نهضرش لكم كيف ما قلت لكم النهار اللي كيكون الحوت وش لا الحوت كتقول لك كيبرد. ما تقليش على بكري حتى تبقى 5 دقائق وتوجدي كلشي في الطابله وتبقاي تقلي وتحطي لهم المقله الاولى وهما كياكلوا وزيدي انت المقله الثانيه. مهم ان داكشي يتحط ويتكال سخون عندك فاش كيكون الحوت مقلي. فاش كيكونوا مثلا قطبان شويه ديال اللداد ولا اي حاجه الدجاج ولا اللحم ولا شي حاجه المهم هادشي كيبرد ما خصوش يوجد على بكري. خاصهم يكونوا جالسين في الطابله وانت توجدي وتجيبي ليهم. انا راه ما صايماش البنات وانا بحال انا راه ماشي بشر وما خصنيش نجي نجلس نفطر بحالي بحالهم حتى يشبعوا هما ويساليو هما عاد نجلس انا. راجلي ماشي غيقول لهم زعما مالها ولا اجي جلسي يقدر يقول لك اجي جلسي تفطري ولكن راه هادي ما يدي ما يجيب ولا حتى شي حاجه. صافي يقول لك راه انت اللي مختاريه انك طيبي وتحطي يعني اختيار ديالك مادام ما كتشكيش. بقيت على هذيك الحاله دوزت رمضان الاول لدرجه كيدوز العام الايام العاديه كنقول الغداء والعشاء والكسكروت والفطور اليوم الدواء. رمضان كناخذ دق زيد عليها كيف ما كنقولوا صحيحتي على قد الحاله ماشي شي وحده اللي هذا. وزيد عليها تماره اللي كتكون عليك اصلا رمضان راه كتكون تماره كنظن عند الناس اجمعين. الناس اللي كيبغيو هكا الطبله مزوقه كتكون فيها تماره باش نكونوا صريحين. الا ما كانش العوين ولا ما كنتيش مثلا كتشري داكشي غير كتجيبو كتعمريه وداك فيه تماره صراحه. عرفتي لدرجة كيدور العام وانا كنقول يا ربي توقع شي حاجه وما ندوزش رمضان هنايا. دوزت مع هاد الناس رمضان الاول اللي داز عليا جحيم. اراكم ليا رمضان الثاني يا البنات وغادا نكون حامله فيه الوحم. ايوا اراكم ليا وغير كنشم ريحه الماكله ونبدا نتقيها والسخفه والدوخه وما نقدرش نشد الوقفه ايوا بزاف بزاف وما عندي خاطر. الهرمونات مخربقين راكم عارفين كيفاش كتكون الوحم والحمل والروينه وهكاك غيدوز عليا سماره. مهم ما كناكلش الماكله اللي كنطيب ما كناكلهاش وما قادراش نقول ليهم. مثلا نقول لراجلي انا راه ما تناكلش هاد الماكله جيب لي مثلا شي حاجه ولا كنت كنحشم البنات كنحشم. تقدروا تضحكوا عليا نقدر نفقسكم نقدر هذا ولكن كنت كنحشم. ميمتي كتعيط ليا ملي عرفتني راني كنتوحم شنو بغيتي وميمتي ساكنه شويه بعيده شنو بغيتي شنو تشهيتي راجل كيدوز مورا يجيب لينا يعني. ميمتي غير اللي درتي غير اللي هذا المهم كتحاول ميمتي مره تصيفط ليا شي حاجه. فخبركم ما كتوصلنيش نقدر تصيفطها ليا وما نذوقش حتى منها. عرفتي لدرجه وليت كنقول ميمتي ما باغيه حتى شي حاجه حيت انا عارفه راسي ما غناكلهاش وميمتي غضرب فيها تماره وبالشهوه غتصيفطها ليا وانا ما غندوقهاش. اللهم ما تصيفطهاش ليا. انا كان عليا الطيم ويطيح عليا الطيم ونبقى نبكي يوميا البكا. دوزت هذاك رمضان العذاب الاليم ماشي غير من جهه التماره حتى من جهه انني كنتوحم وكنبغي الحاجه وما كناكلش. المهم هذاك رمضان خلى فيا غير الروح كتطلع وكتنزل. وليت كيف شي شقفه ما بقى فيا ما يتلبق. خصكم كيف ما كنقول راه كتقيا وما كتاكلش وبزاف الحوايج. المهم كان عندي العذاب تزاد عندي وليد. المهم وليد كيف كاع الناس المظاهر الخارجيه راني عايشه بخير واخا في الحاله ديالي كنبان انني ماشي بخير. ايوا الام اللي ضروري كتحس بشي حاجه كتقول لي بنتي كيفاش دايرين معك هاد الناس لا لا ميمتي الله يعمر ليها الدار ناس الله يعمر ما كنبغيش ميمتي نشطنها. ميمتي بعيده تبقى واخده ديك الفكره المزيانه. ايوا العجوزه وبيلي انا دايره كيف بنتي وما كنخليهاش تحط يدها في الماء وانا وتنوض تسخر وانا نفاسي راه وجدت الرفيسه انا وجدت الحلوى انا وجدت داكشي كامل اويلي وجدت ليها غير تقلات وانا نوجد لبنتي الرفيسه وانا نوجد لبنتي الحلاوي عائله غتجي عندها وخصها دير تحميره الوجه. انا وجدت لبنتي سلو ماشي كنقول لهم لا وراه انا ميمتي اللي وجدت وانا اللي درت لا سكت وخليتها. والسيده فرحانه وكتباهى بداكشي اللي وجدته انا ودوزتها باش غير ما تلمى وقطعت الحس. وزدت معاهم العام الثالث رمضان الثالث وداز بنفس المعاناه. ايوا بقيت خصكم صابره عرفتوا واش نخيلوا فاش كتولدي راه كتزاد عندك
المهم كتزاد عندك التماره، كيولي الوليد يرضع، الوليد يبكي، خصك تمشي لعندو. ها هو مثلا بدا تيحب، ها هو تابعك، ها هو خسر هادي، ها هو طيح هادي، ها هو خوا هادي، تشبعيه من موراه، هو وسخ حوايجو سير عاودي بدليلي. خصك تفيقي وعندك مسؤوليه، خصك تفيقي وتدوشيلو وتبدليلو وتقابلي. بكا خصك تركبيه. المهم عندك واحد الخدمه واحده اخرى زادت عليك، ماشي بحال قبل كنتي تاع راسك. ورغم ذلك رمضان نفس الموال، هذوك الويساتي كل عام كنقول يا ربي يا ربي يجي شي راجل ويديهم ليا، يا ربي ونبقى بعدا غير مني العكوزه والو. عرفتي همايا غير لا كنت مني اليوم وكانت العكوزه كتسبني كتقول لها اياها ميمتي، والله الا كاينه الناس داو العيالات وحنا دينا الشياطه. اياها ميمتي، عرفتي داك اللي هي كتقول وما كيردوا عليها هكاك. هادو هما الويساتي، ما تسمعيش منهم شي كلمه زينه ولا عوين ولا جالسين ولا فاش يكونوا الضياف يكونوا واقفين ولا ابدا. غير في البيت ولا كنا بوحدنا وكانوا كانت العجوزه شاده فيا السبان ودايره عليا. هما اييه ميمتي كاينه، والله الا عندك الحق، اييه ما كتعرف دير حتى حاجه، اييه ميمتي. هذه هي هضرتهم، وهذه هي الكلام اللي كتسمعيه من فمهم. ايوا خاصكم بقات كتهز في قلبها. كنهز في قلبي حتى حلفت بحلوفي ما نخليها ليهم، وليت جالسه وكان بلاني منين غنبدا ومنين غنسالي. ولكن باش نطول معاهم الا باش نسمح في راجلي الا، انا خصني نسل شوكتي بلادم، ولا اني نرجع دقتي. ما نخرجش هكاك بالباطل بالساهل بلا حتى شي حاجه ما كاينه. خصني نخرج منهم الزيت والكثره اللي خرجوه مني والعذاب الاليم اللي رشحوه ليا. اول حاجه بديت بالراجل، زدت جريتو ليا اكثر واكثر، مهليه فيه ما ناقص عليه حتى شي حاجه. بديت كنتعلم حروب النساء البنات، وكيتنسى اللي وليت يوميا كنتصنت القصص العيالات ولا مقرصات، ماشي البهلولات بحالي، البنات اللي علمهم الزمان، البنات الفحلات الحرات اللي مقرصينهم والديهم. انا ميمتي غير درويشه وخرجت ليها، ما نعرف هادي من هادي. تحرميات كانوا خاطيني بالحق. دابا تحلفوا عليا يا البنات انني رادعاها، هاد كي تنسى رادعاه من بزول تمي. داكشي اللي درتو ما يجيكمش على البال. اول حاجه الراجل ما نهضرش لكم عليه، بدلت كنت انا مزيانه معاه، ولاني زدت جريتو ليا، زدت طليت في راسي، زدت كسبته هو الاول. وحنا الا بغيتينا نبقاو عايشين الحياه الورديه خصنا دارنا بوحدنا وخصنا نسكنوا بوحديتنا. وكنبغي غير ناخذ راحتي في الباسي، كاين ما كوباك، كنبغي غير نقاد، كاين ما كوباك. حيت انا زيف فوق راسي ما كنحيدوش، حيت كاين شيخي معايا. ما كاينش في وجهي ما كنديروش، حيت شيخي كاين معايا. انا كنت كنحشم وكنت حشوميه بلا قياس. ماشي ديك مصندله، راه بنت وجالسه في الدار ومزوقه كيف الطريجه وعادي عندهم هذاك الشيء عادي. تقدر تكون بنت وكدور بالبيجامه قصيره وعادي. انا كنت كنحشم هادشي ما تربيتش عليه في دارنا. وراجلي كنت هذا. وليت في البيت ما نعاودش داكشي اللي كندير وكنقول ليه ما نقدرش. عرفتي داك كنبين ليه نهار زوين وسيمانه كحله كيقول لي وعلاش مالكي، كنقول ليه ما نقدرش ما نقدرش. امك في اي لحظه حيت انا عكوز ما عندهاش شي حاجه سميتها خصوصيات، راه حتى كتبعث معاك في البيت عندها زايد ناقص الدنيا هاني. كتقول لك ويلي ولدي هذا، هي اختي خذي راحتك ولدك هذاك انا داكشي اللي بغيتها. تي دفعي الباب ودخلي، تي دفعي برجلك، انا راه ما يديش مشكل. انا داكشي علاش كنقلب. ايوا بديت غير هكا كنبين لي خلاها نهار زوين وسيمانه كحله، نهار زوين وسيمانه كحله. مالكي ما كنقول ليه الدار خص بنادم بوحدو وصافي حتى نسكن بوحدنا وانت الله فيك وداكشي اللي غتشوفو. طلبتو بزز بواحد الصافيره ديال 3 ايام. انا وقلت حتى ولدي ما غنديش غنخليه مع العكوزه، هي جالسه دير في الدار، هي جالسه هي وبناتها وهي كتقول لك هذا ولدي وما نقدرش نعيش بلا بيه. وولدي ما ولدي هذاك الضحكه الصفراء قدام ولده. حتى انا لا الكبده انا غنحيد باباها من بلاصتها غنحط على بوها حجره. ولدي عزيز عليا بزاف، ولكن راه جداه كيف ما كان الحال كتبقى جداه وما غاداش تفرط فيه. طلبت راجلي بزز باش اننا نسافروا، بزز واحد 3 ايام، وعلى اساس ولدي غنخليه مع جداه، هو اللي جداه غتفرط فيه وغنمشي انا وياه ونعيشوا الحياه. اصلا من نهار تزوجنا ما عمرني سافرت انا وراجلي شي تسافر. ايوا قلت ليه ما تقولهاش لاماك وهذا غنبلانيو ليها وزوينه. قال لي واخا لا انا راجلي ماديا عنده الحمد لله يعني آه عنده قادر يدير اي حاجه، راه الدار ديالو قادر يديرها وداكشي، ولكن متعلق بمو كتقول لك العباد الدار خاويه واسعه وريضه وشكون يسكن فيها، هو الولد الوحيد اللي عندها. ايوا سافرنا هذيك 3 ايام اللي حتى جمعت لا فاليز ديالي وقاديتها وسيبتها وحطيتها. ايوا الراجل غيخرج عندها ويقول لها ميمتي راني جاتني واحد السفيره على غفله وراني غنمشي. قالت لي وليدي الله يديك على خير وبخير.
الله يديك فين جا ويجيبك فين جا. قال لها اللهم امين الوالده، غير هي راه جات غادي يبقى معاك. قالت لي علاش ما مو فين غتمشي؟ قال لها لا راه الوالده راني غادا انا ومدام، انا زوجتي حبيبتي. قلت لها ويلي يودي ولدك معاك وفين غادي؟ واش هادي على حساب الخدمه؟ قال لها لا لا مهمتي ماشي على حساب الخدمه، غير حنا بغينا نخرجوا شويه. قلت لي وما بانت لك امك ديها تخرجها وانا قتلاتني القنطه في الدار ومليت من هاد الحيوطه غير جالسه ما بين اربعه الحيوط. قال لها مهمتي وقت ما بغيتي تسافري نعطيك وسيري سافري انت والدريات راه غير جالسين، فما بغيتي تمشي انا نعطيك. قلت لي وانت ملي غادي الوناسه زينه يا وليدي. قال لها مهم الوالده دابا انا راه ريزيرفيت كلشي ودرت غير حساب انا والمدام، المهم مره اخرى نمشيو مجموعين ان شاء الله. ايوا سد عليها هذاك الباب، بقات كتويل ما ويل وليدي وليتي تخبي عليا ما تخبي عليا حتى تقاديتي امورك وتميتي غادي. انا اختكم عاد خرجت من البيت تم، انا من نهار تزوجت يا البنات ودخلت دار عكوزتي كنلبس الجلابه ماشي حيت راجلي فرضها عليا، ولكن انا كان كيجيب لي الله انني غنخرج قدام عكوزتي وشيخي خصني هكاك. انا رافضه كنلبس المستور ولكن كنلبس الرومي ودايره الزويف ديالي بهذا، ولكن ملي تزوج بي الله انني خصني صافي نلبس جلابه وفعلا احترام. نقول له كنت ساكنه بوحدي ممكن انا وراجلي هكا، ولكن جاب لي الله عروستي وشيخي ما خصنيش نلبس هكا، خصني جلابه. فين كتخرجي يعني بنادم كيخرج ما عرف شحال، ما كناش كنخرجوا بزاف وديك الخرجه ديال الجماعه كدير منا مناقص لا ما تجلسي في الدار. ايوا تماك اختكم انا ضربت حسابي مشيت شريت شنو غنمشي لابسه داكشي ما نعاودش ليكم. هو سمعتو كيهضر معاها المهم هضرات معاه داكشي صافي راجلي غير جرى ديك لافاليز غادي هابط. خرجت انا من البيت قريب قلت لي درتيها هي اللفعه. اه بديتي تحركي المجمرات، ولدي ما بقيناش كنبانوا ليه هنايا في الدار. قلت لها مالي خالتي؟ والله خالتي انا ما باغا نسافر هاد السفيره، راه غير ولدك بزز عليا هو يحلف وانا نحلف. هو يقول لي وانا كنقول لها انا راه خصني ما نقدرش نفارق ولدي. هو كيقول لي ويلي امي انت ما تفرطش فيه امي انت تحطو في عيني وغير يلاه ما يلاه بزز غادي بيا. ايه قالت لي باين عليك غدا بزز، باين عليك هاد التكسيفه كامله وغدا بزاف. خصكم ضربتها بسماكيه فعلا تاركه، ضربتها بواحد اللبسه ما نعاودش ليكم بواحد الطالون لعلك ترضى الا مشيتي بشويه نجيب الربحه. ايوا خصكم الريحه تاع شموها من بعيد اخرج. وهذا الشيء انا عمري ما درته من نهار شيت عروسه لهذيك الدار. ايوا قالت لي باين عليك غادا غير بزز منك، باينه عليك غير من لبسك ومن التكسيفه في الحاله. قلت لها خالتي والله خالتي انا ما في خباري حاجه، شتي الحوايج كتشوفيني والدك اللي جابهم لي حتى جاب لي داكشي وقال لي لبسي وتبعيني. وانا خالتي ما خاصنيش نطيع راجلي، انا تعلموني والديا خاصني نطيع راجلي. داكشي علاش انا غنطيعو ما نطيحش كلمته الارض. واش خالتي تبغيني نطيح كلمه ولدك الارض؟ قالت لي لا والفعه واش من الفعه. قلت لها خالتي حشومه عليك تقولي لي الفعه، انا بغيت غير ردي راجلي وما نخسرش الخاطر لولدك، ياك هادشي اللي اتفقنا عليه. قالت لي غير سيري وحتى تجي وعاد تكون الهضره. ايوا هبط قريب هذيك الساعه كنسمع الفيران خرجوا من الغيران. اش كاينه ماما اش واقع وفين مشاو؟ قالت لها عرفتي انا حتى الباب كنسمع لتحت. قالت لها اللفعه واش ضربات دارت بالدري الله اعلم اش دارت ليه، واش دات غادا مسافره هي وياه ومخليه لي انا الدري هنايا. قالت لها ويلي يا امي علاش ديتي لها الدري على الاقل خليو الولد يمشي معاها. قالت لها كي غندير راه خوك اللي جا عندي وقال لي يا امي راه ولدي امانه عندك غيبقى معاك حتى نجي. اش غنقول لخوك؟ نقول ليه شي حاجه؟ ايوا غير خليها حتى تجي ونعجبكم فيها. ايوا سكتوا كل واحد كيويل يا ويلي اللفعه هذا بالحرام ولات بقات ساهله هذه راه خصنا نتوقدوا ليها. المهم كل كيلغي بالغاه. ايوا قلت لهم غير خليكم والله ما بقيت كيف ما كنت حالفه بحلوفي حتى نوريكم وجهكم في المرايه. هوت انا مشيت سافرت انا والراجل ما نهضرش لكم على ديك 3 ايام. كاع ديك الحشمه اللي كانت فيا يا البنات طيرتها، كاع داك اش نقول لكم وليت مصندله تصنديله ديال القلب. رانا مصدومه في راسي يا البنات. عرفتي ديك الحاجه تاع كديريها وكتقولي ويلي انا درت هكاك، اويلي راجلي يشوفني هكا. تخيلوا معايا انا راجلي حلالا طيبا وكنت كنحشم منه.
يعني راه كانت شي حاجه اللي انا مصدومه في راسي. المهم ديك 3 ايام دوزت احسن 3 ايام، لا بالنسبه ليا ولا بالنسبه لراجلي. وريته هذاك الشيء اللي عمرو شافو من نهار زوجت انا وياه، لدرجه كيقول لي علاش هادشي ما كديريش في الدار، ولكن نقول له ميمكنش اويلي انا ساكنه حدا امك، بغيتي تصبح هذا لا ما نقدرش، انا فين غندير وجهي اويلي، بغيتي باكي هذا لا حشومه شي مازال ان شاء الله من تكونوا بوحدنا. لدرجه بديت كندخل ليه ديك اللعيبه تاع السكن وخصنا دارنا بوحدنا ونعيشوا حياتنا وحنا باقيين صغار وباغين وحنا دابا نكتفيو غير بهذيك الوليد وباش نعيشوا حياتنا. حنا راه تزوجنا صغار وما عشناش حياتنا وما فهمتي يعني بزاف الحوايج ما درناهمش. بديت كنبين ليه هذيك الحياه الورديه والزوينه لدرجه ولي كيفكر صافي وكيفاش غناخدو الدار وفين غناخدوها. ايوا اختاريت واحد البلاصه اللي قريبه من ميمتي، يعني ما كطلبش مسافات اللي كبيره، يعني نقدر نمشي اي وقت وتقدر ميمتي تجي عندي في اي وقت. المهم كانت بعيده كل البعد على العكوزه. مي راجلي ما كانش عنده مشكل، كيقدر يبدل الخدمه ويقرب تما، ما عندوش مشكل مع العمل ديالو. صافي قال لي اللي بغيتي، قلت لي تماك وهذا اصلا دارنا ما كاينش شي حد يتجرأ يجي ويدخل عليك نيشان شادين رجلهم موقرين. حنا اصلا تربينا على كل واحد والخصوصيات ديالو والاحترام، وماشي كل ساعه خطيبتي عند الواحد يجي بالوقت ويجي مره في شحال، يعني كيخلي هذيك كيف ما كنقول المعزه والاحترام بيناتنا وشادين الرجل يعني للضروره. ماشي بحال عكوزتي اويلي ابي تنعس وقت ما قال لها مخا تنوض تدفع الباب وتدخل عندك، عندها زايد ناقص هذيك. عاد الا كنت ساكنه حداها عارفه راه غتولي خطيبتي تحت ما عندها ما يدار، تقدر تجي تضل معك النهار كامل وتمشي تبات، وانا اصلا باغا نبعد منها ماشي باغا نبقى قريبه ليها. ايوا هي هذيك البنات. صافي مشينا قال لي اش غنديروا ما غنديروا، قلت لي شوف كيفاش غنخرجوا تنشوف انا لا وخلينا ونديروا المفاجاه لعكوزتي، وعكوزتي شنو غتبغي لك واكيد غادا تفرح ملي ولدها غيشري الدار. ايوا غنديروها لها مفاجاه. قال لي واخا انا مشيت البنات غير من هذا الجانب، ما كاينش ديك اللعيبه لا ما تقولهاش لامك لا ما غتبغيش ولا هذا ولا لا قلت لي خلينا نديروها لها مفاجاه نقادوها ونفرشوها. ايوا كيفاش غندير انا راه مع عكوزتي راه ما كاينش هذاك الخروج تاع انا وراجلي الراس في الراس بزاف، دائما مع الجماعه، ديما غادا معايا واحد لوستي ولا غادا عكوزتي ولا المهم مدخله معايا شي حد باش يعرف الغاديه والجايه. اول حاجه درنا هي ملي رجعت من السفاره قلت لي غنضرب شي دويره في هذيك البلاصه فين كاينين هذوك الديور نشوف ونخليك انت تكمل البقيه. قال لي يا مرحبا. كيف ما رجعنا لمدينتنا شدينا الطريق مشينا لهذيك البلاصه حيت انا عارفه تما كاينين الديور واعرين. عرفتوا ديك ار بلس 2 يعني كتكون واعره، يعني جوج الناس عندك النص ديال السطح ديالك مخيره كاع، يعني غير جوج الناس مكاينش هذيك طلع ونزال خطابيتي قوه البشريه ولا السكن داكشي ما عنديش معاه، حيت انا اصلا ما تربيتش فيه وما غنقدش عليه. انا كيف ما قلت لكم واخا راني عكوزتي حكاتني ديال بصح ورجعتني زعما شي وحده اللي نقدر نقول لكم قبيحه، ولكن ما نقدرش ندار مع الناس بزاف، نحتكك مع البشريه بزاف ولا. ايوا هي هذيك مشيت ما نعاودش لكم الدار تنسيكم في الدار، وانا ما كنتش واحد الانسان اللي كنبقى نحكر بزاف. صافي شي بلاصه اللي تكون عندي الراحه ديالي اللي كنقلب على راحتي فيها، تكون هي مرتاحه ماشي مشكل. صافي عجبوني مشى دار، عجبوني واحد 3 وخليت الراجل اختيار، قلت ليه هادي ولا هادي ولا هادي، شوف نتايا تتهضر مع تمام تقاد امورك وشوف اللي مسلكك، وهذيك الساعه مرحبا. قال لي صافي جيت للدار بقيت انا وراجلي كيف ديك اللعيبه تاع المش مع الفار غير بالاسرار. شنو درتي؟ خديتيها تفاهمتي انت وياه كتبتو؟ قال لي كتبنا. خديت الدار تيسرات الامور، ربي سخر في هذيك الدويره خداها ديال الاولى. اراكم ليا المرحله ديال الفراش. الدار كانت باقا جديده ومصلوحه وكل شيء ما فيهاش. نقدر نقول لكم اي مره كتبغي دير اللمسه ديالها في الدار، ولكن قلت داكشي من بعد لا حتى وكان تحول راه ما نصلح وراه ما نسبح. المهم بقى عليه غير فوقاش تكمل في الفراش. بدا راجلي كيمشي عند الظلامات ويصور ليا ويهضر معايا في الواتساب، واختكم هذيك اللي كتسرق تاع حسي مسي بغيت نجاوب في ميساج ندخل طواليت، بغيت نقلب طواليت الكود التليفون مابقيتش كنحطو حيت لاله عكوزتي كتقلب لي التليفون صباح وعشيه. كانت مانعاني من الكود هذيك الساعه درت ليه الكود. ايوا صافي بدات كتقلب بديت كنقرا هذاك الشيء كنقلب كنبحث على الفراش هذا اللون شنو غيدشي شنو هذا شنو النوع تلامط غير في الدار. مي راجلي هو اللي كيتكلف، كنختار كنقول ليه هذا ولا هذا وكيمشي كيقضي. هاد بيت نعاس ولا هذا كيمشي هو كيتوكل على الله. ايوا صافي حتى كنا فرشنا هذيك الدويره وفرشت بيت الولد على حقه وطريقه وفرشت السيجور فرشت الصاله. كيف ما قلت لكم الحمد لله راجلي ماديا مزيان، علاش اختي ما نتبرعش، علاش انا عايشه في هذا. صافي قادينها. ايوا واش غنديرو ما غنديرو. كان هذيك الساعه كان قريب رمضان،
زعما ما رمضان قال لك اش غنديرو، غنخليوه حتى وكان يفوت العيد الكبير ان شاء الله، حيت رمضان ما نقدرش نخلي الوالده بوحدها، العيد الكبير ما تقدرش تعيد بوحدها، حتى يفوت العيد الكبير ان شاء الله، وعاد نسحولو ومنها عاد نقادو المفاجاه ونقولوها ليها ونسحولو. قلت لي واخا سيدي بسم الله، واش انا صبرت هاد الاعوام عاد ما غنصبرش هاد المده، ماشي مشكل، مرحبا. صافي بديت هكاك وجدناها قادينها سدينا هذيك الدار، ما بقاش ناقصه حتى شي حاجه، يعني تهزي شوينطه ديال حويجاتك وتمشي لدارك. صافي سدها قادها، ما في خبار حتى واحد، حتى دارنا ما في خبارهمش، حتى انا من النوع اللي ما كنعاودش لدارنا اي حاجه. لامي انتي كي داير الوالد كي داير بخير، الا مشيت عندهم في العيد راني كنمشي واقفه البنات من نهار تزوجت عمري بت في دارنا، كيديني راجلي كنجلس معاهم هذيك العشيه نهار العيد وكنجيو في العشيه. هذه هي حياتي مع هاد الناس طول اعوام، وانا معاهم ما كنخرجش الا ورجلي على رجلهم. وكنت كنقول ماشي مشكل، كنت كنقلب غير على راحه البال، ولكن هما اللي حكوني وحتى غادي يشوفوا نحاسي. هادشي اللي كاين. بدينا في رمضان، ايوا لاله العجوزه نفس الموال، وانا حلفت بحلوفي ما ندوز رمضان معاها. عرفتوا شنو راه داك زعما نعيش عاوتاني في داك الجحيم؟ الا راجلي قلت له واخا على الراس والعين، ولكن انا قلت لا اون فوا قررت هذاك رمضان اون فوا غادا نفيق. يخرج راجلي غنوض غندور الساروت، هذه اول خطبه بديت، واللي في راسي هو اللي في راسي. الحاجه وحده اللي كيشربوها الدار كاملين هي الحريره، ما كيقدروش يستغناو عليها، لا رجال لا عيالات. وراجلي والطاجين، صافي الا كان الطاجين والحريره شيخي وراجلي ما عندهمش داك التخربيق كامل. قررت انني هاد جوج الرئيسيين هما اللي غادي ندير في الفطور. وفي السحور راجلي كيبغي كويس ديال اتاي وشي حاجه هكايا خبيز في شي حاجه وصافي، يعني كيقدر هادشي اللي كاين. شيخي حتى هو ما عندوش مشكل، هما كيبقاو يتوحموا طويجين بالبرقوق، دجاج بالزيتون والفريت، يعني كيبقاو يديروا لك بروغرام كل نهار. انا قررت نمشي في هذا الجانب حتى ندير داكشي اللي كيبغي راجلي وحتى شيخي معاه، صافي ونسد على داكشي. سالينا شهر ديال العباده، وبديت اول نهار درت حيت عكوزتي كيف ما قلت لكم كتفيق كيخرج راجلي كتجي تفيقني. انا هذيك الساعه خرج الراجل مشى للخدمه، نط انايا دورت الساروت من عندي من الداخل. وولدي قلت لي غتنعس صوتك ما نسمعوش، اجمد ما طلعش الهضره عاود نعس. ايوا هبطت عليا الريدو وجبدت عليها عمرت التليفونيه مع الاذان ديال الظهر، الوقيته اللي غنتوضا ونصلي. ايوا حتى كنسمع فيها خبطتيه ما خبط دق، قلت لها غير بقيت دقي تماك والله ما نوض. ايوا جبدت عليها بنعسها، خبطات خبطات خبطات، عيطات عيطات، دقات خبطات برجلها بيدها، والو ما تحركتش وما جاوبتهاش. كما كينوض ولدي بداك الدقان كنقول ليه نعس، كينوض كيقول لي شي حد كيدق كنقول ليه نعس نعس. ايوا صافي بقات هكاك. المهم من تما كنسمع السبان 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 السبان، ما تسوق ليهاش. اللهم انا ديما سامع السبان، شقيت سامع السبان، ضربت تماره سامع السبان. اللهم نرتاح ونسمع السبان. صافي نعست. ايوا اذن الظهر ناض حليت الباب بشويه عليا، قلت لي الفعه خرجتي تشارجيتي بسم عامره، خرجتي زعما تخرجي سمك فينا؟ ما جاوبتهاش. قلت لها صباح الخير خالتي، علاش كنتي كتدقي؟ سمعتكش كنت ناعسه. هو قالت لي انت اللي تنعسي وانت اللي جات معاك، والله اللفعه يا حتى نوريك شنو زعما باغا تبداي تدكي عليا في داري. قلت لها ايه يا خالتي دارك هادي وحاشا ولله، واش ندرتك عليك فيها ولا نرفع صوتي عليك فيها ولا ندير شي حاجه اللي تخسر لك خاطرك؟ قالت لي شنو دابا كتبلحسي عليا؟ دايره في هذيك البنت المأدبه البنت الماسونه. ايوا ما جاوبتهاش، مشيت توضيت صليت وعاودت غنمشي نتجبد في بلاصتي باش تقول لي شفتك مشيتي نعستي راه قاعدة توجد الفطور. قلت لها باقي خالتي الوقت باقي الحال حتى وكان يأذن العصر وغندخل. قالت لي اش غتوجدي في هاد من وقيته العصر؟ اش غتوجدي؟ اش تبقى تعسين؟ قلت لها كلشي غادي يوجد ان شاء الله. ايوا عاود درت للساروت الريط، يلا هي غادي تنوض باش غادي تبدا، حتى كتسمع بناتي كيسمعوها كتناقر معايا خبط رداز والسبان السبان. انا دورت عاوتاني الساروت وخليتهم. ايوا قالت لها مالك امي غتغلبك شمال هادي فاش تفرعنات اش كتحاب ليها؟ ولدات الولد وبغات تطلع لينا فوق راسنا. وهي تبدا عليا هذيك اللفعاه غتخرجي لا
ولا غندخل نتفك والله تنريب عليك عرفتي شنو ديك الهضره ديال الشميكريه، الله تندخل نريب عليك هاد البيت كامل ونخرجك من شعرك تماك. ايوا بقاو يبرحوا يبرحوا يبرحوا، انا لولدي يلا بديتي اهدار بدا كيسجل. راكم عارفين الوليدات في ديك المرحله كيبداو اللي يسمعوها كيسجلوها، اون فوا كيجلسوا حتى شي حد وكيسول كيبداو دو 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 كاين وكاين وكاين. هكاك ولدي في هذيك اللحظه ولي غير قاطع الزيف واحد لقنيتو كيسمع. سمعني انا شنو قلت وسمع جداه وعماتو شنو قالوا. صافي ما هضر ما تكلم، انا ما هضرتش حتى وكان ود العصر عاوتاني ناض صليت توضيت صليت دخلت الكوزينه. اول حاجه درت شديت الكوكوط جمعت عند انا حاكه مطيشه موج داك رافز مقطعين الربيع الحمص كلشي عندي واجد. شديت داكشي درتو في كوكوط درت عليه العطايه وسديت على الكوكوط عمرتها ما وسديت عليها طيب الحراره. جبت الطاجين درت فيه داكشي اللي قسم الله يتقلى. جبت الخضيره اللي غندير فيه قاديت هذاك الطويجين رديته. جبت المولينيكس وجدت فيها العصير حطيت البراد حتى القهوه ما عمرتهاش اصلا ما كيشربهاش راجلي وشيخي كيشربوها غير الدريات والعكوسي. عمرت براد ديال اتاي نعناع على حقو طريقو. ايوا صافي بديت حادي الطويجين كيطيب الحريره كطيب وهي تي عندي العكوزه. قلت ليها شك واقفه، قلت لي دوزي عجني بطبوطو بالسمن ولا شوفي شي حاجه الرغيف راه الوقت غيدركنا. قلت لها خالتي هادشي اللي نقدر نوجدو الحريره والطويجين. درت عويصير ها هو غنطحنو بريد اتاي ها هو هذا جهدي وما نقدرش ندير شي حاجه اللي اكثر من الطاقه ديالي. انا ما نقدرش ندير هادشي كامل. هاي شك طوال لك اللسان وما بقيتيش باغا تشقاي. قلت لها لا خالتي حاشا ولله انا طيبت الحريره وراد الطاجين وها انا معمر اتاي موجده العصير شنو باقي خاصك. ايوا المهم سامقه بيضات كاين شويه سلوش شويه شباكيه شويه البريوات يعني الله يجعل البركه. قالت لك لا خصها البيتزا وخصها ليكيج وخصها البطبوط المعمر وخصها البسمن المعمر وخصها البسمن العادي ديرو مع العسل وخاصها ما نعرف شنو. قلت لها هادشي اللي نقدر ندير. ايوا بدات ثاني تنقر ما تنقر نجلسوا على الطابله حطيت الحريره الطاجين العصير اتاي صافي. راجل وشيخي مدوم تكلموا هذوك صلاو وجاو خشاو في وجههم باش يمشيو للجامع غير هما تسمعوا الباب دار طق سد الباب وهبط. ايوا بداو اللويسات اويلي واش هذا تا هو فطر محطوط اميش هذا الشيء واش حنا عمرنا فطرنا هكا اشنو واش حنايا ثلاجتنا تبارك الله غادا طيح من الفوق لتحت كاع الخير فيها كلشي كاين الطحين كاين اللحم كاين البصله كاين الورقات البسطيله. وعلاش ما درتوش البريوات وعلاش ما درتوش بيتزا وعلاش ما درتوش ماشي هما ينوضوا يشمروا على دراوعهم ويطيبوا لا علاش ايوا تقول لهم ايوا راه هاد اللفعه ما بقاتش باغا تشقى بقات معلقه رجليها حتى قد العصر عاد دخلت الكوزينه. وبطبيعه الحال واش هاد الشيء اللي غيوجد هاد الشيء غيدخل حتى العصر راه باين العربون السيده ما عرفتش اش تزاد عليها ما بقات لا باغا تشقى لا والو. قلت لها خالتي انا هذا جهدي انا هذيك الساعه البنات ولا فيا فقر الدم فهمتي وراكم عارفين فقر الدم يعني السخفه ماشي انا هادشي انا كنعاني منه كناخذ دواء ديال فقر الدم. قلت لها شوفي انا قررت ما بقاش نجهد على راسي صافي الناس ما كيستاهلوش انك اصلا طيحي صحتك عليهم. ما كاينش شي حاجه الله يرضي عليك ولا الله هذه زوينه ولا هذه بنينه كاين خشي في وجهك وصافي والكلمه الخايبه كتعطيها لك. ايوا انا كان ساكته كناكل كنشرب في ديك الزليفه ديال الحريره ولا الويساتي جالسين يهضروا اويليش هاد الفطور هذا حالته واش حنايا هذا واش حنا ملي كناكلوا الطاجين وانت عارفه انا ما كناكلوش هادشي وحنا صايمين وحنا هذه وهذه وهي تنطق دوزتي وهي طار ليا ما جراتني من شعري قالت لي هاد اللفعه اللي غادا تطرطق ليا شعرك وغادا تشللني هذه الاخره ليا ما بقات بلا باغا تشقى ولات كتفرعن ما عرفت اش اش باغا توصل الا كيسحاب ليها شدا تخيلوا شدني من شعري وكتقول الا سحاب لك شديتي ولدي ولدتي الولد راكي صافي ضبطتيه راكي غالطه كيشتك لي نهار الاول غادا نرجعك لداركم كيف ما جبتك. قلت لها خالتي علي الشيطان طلقيني قصحتيني ولدي كيف ما قلت لكم ما كيهضرش كيبكي خايف وكيسجل مرعوب شاد واحد القنيته اش نقول لكم راه الويسات الصوت مواصل ما نعرف فين الجيران كلشي سمعوه وعكوزتي مابقاش عاقله على راسها السبان وهي تنطق بواحد الكلمه البنات
ما غتطلقني وهي تقول لي. المهم واحد الكلمه اللي ما نقدرش نقولها لكم انا. المهم ديال الزنقه، بنت الزنقه قالت لي انت اصلا كنتي في داركم فاعله وجبتك من الزنقه ودرنا فيك خير واستناك ورجعناك هما وشان. انا غير قالت لي هذيك الكلمه وانا البنات واحد الانسانه اللي داخله تقرا راسي. كنت من دارنا المدرسه، ما عمري هضرت، ما عمري تصاحبت، ما عمري عرفتي داك الضحك مع ولاد القسم ما كانش فيا. كنت داخله سوق راسي لواحد الدرجه ما تخيلوش، وتجي وحده غتقول لك انت طيح لك بكرامتك هكاك وغتسبك هذاك السبان. ما عقلتش على راسي. اش غيبقى كاع في ملك الدنيا؟ هذيك الطابله هزيتها. عرفتوا شنو ربي عطاني القوه؟ عرفتي فاش تسمعي شي كلمه وانت ما فكش وانت كتحترمي هذوك الناس وانت دخلتي هذيك حاسبه بحال امك وبحال خواتاتك وتتسبك بهذاك الكلام وكتقول لها يا شامي قلت لك النهار الاول شوفي لي فلانه وانتم مشيتو خديتو هادي. قلت لك امي تقول لها ايوا خوك اللي بغاها. خوك هو كان شافني ومعبى وكان بغاني. قالت لها خوك اللي بغاها، انا بغيتها انا مالي، انا نبغي فيها، اش غنتشهى فيها. ايوا هزيت هذيك الطبله. تخيلوا معايا فيها السوبيره ديال الحريره، الزلايف، الطاجين، البراد، مولينيكس كاس العصير والكيسان، المهم كلشي هزيتها قلبتها في هذاك البيت كامله ما عقلتش عليها. قلت لها دابا اش بغيتو نعرف. مع غاديين يدخلوا من الجامع مع صوتنا واصل لراس الدرب كنغوت انا بعدوا مني، انا غتقتلوني، انا ما بقيتش باغي نعيش، انا غنمشي لدارنا، انا صافي تقات عليا الجهد وانا عييت وانا هادي وانا نبكي ونغوت. دخل راجلي مالكم هويلي غواتكم واصل لراس الدرب كلشي كيتصنت كلشي كيطال اش كاين. كنقول ليه امك عيراتني بواحد الكلمه اللي انا واش انا فعلت. قال لي شنو قالت لك؟ قلت ليه امك ما احترماتنيش، امك قلات عليا الحياه بالعربيه. قال لي شنو قالت لك؟ قلت ليه بغيتي تسمع اش؟ شيخي واقف قلتها راجلي في ودنه. راجلي بقى كيشوف كيقول لي واش مي قالتها لك؟ كنقول لي امك اللي قالتها لي. كتقول لي كتكذب عليك هذه لفعه باغا تنوض الفتنه عندنا في الدار. قلت لي سول ولدك ها هو هزو دخلوا البيت. الولد كيعرف وكيعرف كيقول لك امي شنو قالت وماما شنو قالت. راجلي نيشان بقى مصدوم وولدي مخلوع كيقول لي اجا ولدي مالك شنو واقع؟ كيقول لي الميمه ضربات ماما فعلت وعارت وسباتها. ولدي نطق بهذيك الكلمه نيشان سمعها شيخي. قال لي اش هاد الهضره؟ اش هاد الهضره ولات كتنطق عندي في الدار؟ ويدور عنده كيقول لي هذاك الميمه اللي قالتها. قال لي الميمه اللي قالتها لماما، قالت لها وقالت لها وقالت لها وقالت لها وقالت لها وقالت لها. وهي تقول لي قال لها وينطق ولدي ويقول لي اصلا انا بابا. هما دائما كيعيروا ماما وكيسبوها. عرفتي بابا كيبقاو يخبطوا عليها الباب فاش كتكون ناعسه فاش كتمشي للخدمه كيقولوا كتقول عرفتي عمتي فلانه كتقول ماما وكتقول عرفتي ميمه كتقول. تخيلوا الشيخ واقف وراجلي واقف. اش كتبقى امو راجلي كتبقى امو انا ما نلوموش. تخيلوا ولدي عرفتي ديك الماكينه اللي خدمتيها وكتبدا دو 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 دو. ولدي مقيد سيناريو بالحرف كتقول عرفتي شنو عاود كلشي. وانا بديك السياره اش نقول لك راه البيت راه ما بقى فيه يتلبق. راه الزاج تهرس فوق الزربيه، الحريره تبغجات، ما بقاو زداد ما بقاو طلامط. انا داكشي رونت شي غوله وكدردك على داك البيت هكاك. صافي ملي قلبت ديك الطابله مشى قلبت راه قلبتها وبديت كنهز الكيسان ونخبط مع الحيط ونهز البراد مشير ونهز هادي ونشير. ما بقيتش عاقله اصلا شنو كندير. صافي جهلوني فقصوني عصبوني وحلفت بحلوفي هذيك يا نهار الاخر. صافي يا ربحه يا ذبحه سالينا. ما عنديش ما زعما نطول شي حاجه خصوصا ملي وليت عارفه عندي داري. زعما الراجل اللي غيقول لك انا فين غنديك ما نديكش الكرا ولا هذا عندي داري ومفرشه ومقاده وهادشي ما كانش عارفه على جوزك نبغي نديروا لها المفاجاه ساعه غنديروا لها الصدمه العالميه. صافي شيخي بدا كيغوت على عكوزتي اش هاد الثاره واش هاد الهضره وليتي كتسمعي واش حفيدك يسمعك كتقولي هاد الهضره. كتقول لي لفعه حرشات الدري حرشات ولدها ياك انا قلت جات اجل لهنا انا قلت كيقول لها ولدي خايف منها كيمشي حدا باباه وجدو كيقول كيشوف فيهم كيقول لي لا وليدي ما تخافش واش يعني امي ما قالتها. كيعاود ياكد شيخي كيقول لي وكيعاود ولدي نفس الكلام ماشي كينسى ولا كيتلاف ولا كتمشي لي زعما شي حد اللي كاذب. كدوز الهضره وكيتلفوا ليه في الهضره وكيعاودوا يسولوا على نفسه. ولدي بلا حياه وديك الحشمه هذيك الكلمه راه ما كتقال زعما قدام شي حد يعني شي حاجه ولكن صافي ما بقات لا حشمه لا سيدي ذكري. انا اصلا تبشبشت شعري ناتفاني لا زيف لا حتى شي حاجه. المهم واحد الحاله باش نقول لكم ما يبغيها لا
العدوك وما تبغيليش هذيك الحاله. صافي راجلي انطقتي لي دخلي جميع حوايجك. عرفتي شنو انا ديك الساعه ما عارفه واش غيديني لدارنا ولا غيديني لداري ولا المهم انا بالفرحات شي نخرج من هذيك الدار صافي وليت بغيت البنات غير صحتي. حيت الانسان واخا كتبغي ترجعي طاقتك ويقولوا فيك حراميات وهذا ولكن كذب عليك من الكذاب والله ضروري من الاعصاب ضروري من الفقصه ضروري من شي حوايج كتهزيهم في قلبك يعني راه كتادعي. زيد دخلت البيت كنجمع غير كندك في ديك لافاليز جمعت حوايج ولدي جمعت كلشي ما خليتش اش نقول لكم زويف ديال حياتي ما خليتوش في هذيك الدار ديالي. اي حاجه ديالي ومشريه ديالي وجيبها من دارنا هزيت باباها صافي جماعه شويه العكوزات بكاو تنواح كذبت عليكم حتى هي كتهضر وشي غير بلا سكتي شوهتينا واش نتي اللي خاصهم يتعلموا منك نتي اللي كتخرجي الهضره الخاويه زعما نتي اللي خاصك توري البنات وتنصحيهم وتقولي لهم خاصكم تحترموا نتي اللي كتخرجي الهضره اللي ما هياش. ايوا وزاد على البنات وتسبهم وهذا ودخلوا نتوما اصلا كتصلحوا حتى حاجه نتوما غير شادين رقنا بلا فايده لا خدمه لا ردمه ما قريتو كيف البنات ما درتو كيف البنات. المهم سب بناتو. انا دخلت كنتسنى فولي ولا راجل اش غايقول اش غيهضر ما هضر ما تكلم ما حتى شي حاجه حيت هذيك كتبقى مو انا اصلا ما سوقيش وما باغاش يهضر معاه انا غير خرجني من داك الجحيم. هزني هبط دار الحوايج في الطوموبيل صافي ما دوينا ما تكلمنا ما سولني والو ابدا ولا كلمه ما وقفت توقف قدام الدار. العكوزه كان كيسحب ليها غادي يديني لدارنا وغادي يرجع حتى غادي يرجع طلعني حتى غنلقى انا راجلي اصلا حتى هو صافي عيا من المشاكل بغى يرتاح بغى يتصنت الهضام وكيف ما كنقولوا. لقيت راجلي اصلا بزاف د الحوايج كيرد ليهم البال. بزاف د الحوايج غير كان كيمياك. شي حوايج اللي انا ما رديتش ليهم البال. ايوا هي هذيك طلعنا هذيك اول ليله غندوزها في داري المهم ما كانت حتى شي حاجه. الراجل غير وسطني طلعت انا وولدي نرتاحوا واللي كان طار بالفرحه فاش شاف البيت وشاف الدار. المهم ما دويت ما تكلمت ما قلت الراجل لا تهبط لا تحرك. الراجل هبط مشى اول حاجه رجع للدار دخل البيت هز حوايجو ما نعرف شنو قال ليهم ولا واش قال لهم الدار واش الله اعلم. هذيك الساعه انا ما سولتش. هز الحوايج داز تقد كلشي اللي خاصني حيت ما عندي حتى شي حاجه في الدار يعني ديك الليله ما عنديش باش نديباني السحور. جا للدار جاب التقديه طلعها عادي نط وانا فرحانه. تخيلي كلك طاقه ايجابيه في دويرتك باغا تستفي على ذوقك تستفي تليليجتك تحطي مسائل كل حاجه في بلاصتها. واو الحياه السعيده يا البنات واخا هذيك الساعه يلا ناتفاني العكوزه يلا مفقوصه والله العظيم تدوزت هذيك الليله وانا فرحانه كنستف في مسائلي. راجل مدوى معايا ما تكلم صافي وهو معصب مشى يتوضا وعاودت الله جوج ركعات ومشى طاح بالكا ونعس. حتى الغد مشى للخدمه جا هذيك الساعه كان باقي متحوش للخدمه يعني عنده مسافه ديال الطريق. المهم كان مشى. ما جاش الفطور لان كانت الطريق بعيده. ما حتى الليل عاد جا على اساس الغد الثاني عاد غتحول الخدمه ديالو لتماك. صافي هذيك الغد عاد جا عاد قال لي عرفتي الوالده راه طيحوا مستلمين فاش جمع حوايجو كيقول لها فين كتقول لها كتقول قال لها راني غادي لداري. صافي المهم مشي. وقت ما توحشيني جي شوفيني وقت ما بغيتيني عيطي ليا ونجي عندك فوق ما بغيتي. اما هذيك المراه ما بقيت كدير على المشاكل هي في دارها وانت في دارك. عرفتي ديك الكلمه تاع هي في دارها كتقول كيفاش دارها واش مشيتي كريتي دغيا واش ما ديتيهاش لدارهم كتقول لها لا امي راني شريت الدار وكنت عوه نديرها لك مفاجاه ولكن ما خليتيش مفاجاه تكمل. نطق شيخ وبارك ليه الله يكمل عليك وليدي والله يسر لك والله يسهل عليك اصلا ما بقيناش قادين على المشاكل. فهمتي الثقه ديال كل واحد مشيو عندكم مشيو عند المعززين مكرمين. ولكن العكوزه طيحها مسلمين. ويلي وخرجاتك وهي غزلت عليا ولدي وانا الولد الوحيد كبرت وضربت عليه سماره وهي غدي واجد وزيد ديك الدراما. المهم عاود ليا زوجي الحبيبي قرة عيني بالحرف. وقت لي شوف وربي شاهد عليا الى الان انا ما نبغيش مرت ولدي تفرقني على ولدي وبطبيعه الحال ما نبغيش مرات خويا تفرق خويا على ميمتي وحتى انا كذلك. ولكن ربي شاهد من نهار جيت لداركم ما انا فكرتي شي حاجه ولكن هذا الله. تما جلست راجلي وقلت ليه من نهار جيت راه ها شنو كانوا يديروا ها شنو كيوقع. خواتاتك راهم كيمدوش يدهم في الماء وما كيديروش ما كيفعلوش. انا ليا سماره فوحمي في حمالتي في زيت الهضره كلام الناس النفاق الضحكه الصفراء كلشي عاودت ليه. كنلقاه هو اصلا كيرد البال شحال من حاجه مي ما كيبغيش يهضر مادام كاين كيف ما كنقولوا داكشي صامت مخليه صامت يعني ما انا ما كنتشكاليه. مو ما كتشكاليه
دايره فيا ما باغا، علاش تشكى مني انا اللي كان خصني نتشكى، انا كنت كنحشم وكنت محترمه لواحد الدرجه ما تجيكمش على البال. وحتى دابا ربي شاهد عليا، ما منين نزفع الراس مادام انا بعدت منها دبر راس، اي حاجه دارت كنغمض عليها عينيا. ايوا صافي، ما حلفت بحلوفه ما جات ديال الدار. دازت مده حتى حملت لي المره الثانيه، ودازت عندي بنيته وولات، وخرجت من الكلينيك وكنوجدو السابع، ومشات ماما ونعلي الشيطان وبنت بنتك، وجا راجلي وهز البنيته وداها لعندها، لقيتها برك تبكي وهذا وانا بنتي وانا حفيدي وانا توحشت جات وانا كنت مولفه جات معايا في الدار، وانا وكان معمر عليا الدار وخواتو عليا الدار، وزيد وزيد وزيد. ايوا جاد راه لما جا الزوج باه وجابو، اما هي راه ما كانتش كتسول فيه، ما كانتش كتمشي مع حتى شي حاجه، غير راجلي كنت كنقول ليه هز ولدك وسير عند امك طلع عليها صافي. وراجلي مع بعد الخدمه كتولي تجي ثقيله يعني، بنادم كل ساعه يمشي يطل، ولكن راه كتبقى مو خصو يمشي يطلع عليها، انا ما كنحبسوش. المهم هذيك الساعه بزو عليها في السبوع ديال بنتي، حيت انا في ولدي بحال ما درت الاسبوع لا والو، وكانوا هما داروا شرع يديهم. مي بنتي كنت فرحت براسي، درت اسبوع عائلتي وعائله راجلي كلشي اللي بغى يعني يتجمعوا، وعقوزتي جابوها بزز بزز براجلي وشيخي وماما وبابا والقيامه، كل واحد هي اللي بوس على الراس وهي اللي طلب وهي اللي نعلي الشيطان والناس اش يقول. ايوا المهم كانت جات ناضت وسلمت عليها وبست لها على راسها وعلى قبل راجلي، ماشي مشكل، انا سكنت بوحدي ووصلت لداك الشيء اللي بغيت. المهم هذاك النهار عاد عقوزتي غتشوف داري وتضرب فيها دويره وتبرقيك ايوا مبروك عليك وليدي وفرحت ليك والله يكمل عليك ومبروك عليك وليدي. المهم انا ما كدويني ما كتكلمني. المهم خذها خالتي، قلت لها خالتي عطيو لخالتي. المهم انا بحال ما حكينا حتى شي حاجه، كتبقى جدات وليداتي والله ما باغا منها شي حاجه، هي التقار. المهم الشركه ما بقيتش نستحملت هذاك الشيء، كنت كنحس براسي في الاستعمار والله الا كانوا مستعمريني. الكوفيدات هذه هي حكايه ديال هذا النهار، نتمنى تكون فيها عبره لكم. ونقول لكم اي واحد النهار الاول يموت المش، اعطي القيمه لراسك يعطوها لك الناس، احترمي راسك هو الاول، وتهلاي في راسك هو الاول، عاد فكري في الناس. حيت الا ما فكرتيش في راسك ما كاينش اللي يفكر فيك. ديريها في بالك، عطي القيمه لراسك يعطوها لك الناس. الكوبيتات، شكرا على حسن الاستماع، وكيف العاده ما تبخلوش عليا بلي لايك والتعاليق الزوينه بحالكم، ولا لا يخطيكم عليا. قناتي بلا بكم ما كتسوى حتى شي حاجه. شكرا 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 لاي وحده كتدعمني وكتوقف معايا، شكرا لكم كاملين.